يوم من الأيام لما كنت طفل صغير بعمر المدرسة سألتني لانسة سؤال: شو حابب تصير لما تكبر؟ وقفت ثانيتين وجاوبت: شرطي. ايه نعم شرطي. العبرة ما كانت بالمهنة، العبرة اني بوقتها قلتها وانا بكامل وعي واصراري وايماني انه انا احقق الحلم اللي بيامن فيه. كلياتنا كنا نحلم باحلام بس ما نعرف ليش، بس كنا نحلم بصدق. بهديك الايام كنت انسان اجتماعي، بحب الطلعات، الفوتات، لعب كرة القدم، بحب دائما جو التسلية. ما في اي ضغط، ما في ستريس، ما في ألف فكرة بنفس اللحظة. كبرت وبلشت حس بشي غريب، عالم جديد حوالي، متصل بكل شي بس بنفس الوقت منفصل عن كل شي. كبرت بعصر الانترنت، عصر صار الكل على الشاشة والمسافات صارت بضغطة زر. نحن جيل عايش بين عالمين، عالم رقمي بيشدنا كل يوم، وعالم واقعي بسيط عم يبعد عنا شوي شوي. بتعرفوا انه بحسب الاتحاد الدولي للاتصالات سنة عام 2024 انه عدد مستخدمي الانترنت وصل ل 5.5 مليار حول العالم. يعني 68% من سكان الكرة الأرضية هن أونلاين على الإنترنت، ومتوسط استخدامهم للإنترنت بين 6 ل 9 ساعات. إيه نعم. ويا ريت عم بتروح على شيء مهم. بتقول الإحصائية إنه معظمها عم بيروح على الألعاب، التصفح العشوائي، ومقاطع الريلز اللي ما بتخلص، المقاطع القصيرة. طيب تعالوا نفكر بهالست ساعات، كم إنسان صبر عليها بشكل يومي لوصل لحلمه؟ كم عالم اخترع لنا شغلة تريحني وتريحك بيصبروا على هالست ساعات؟ طيب ونحن شو كنا عم نعمل بهذا الوقت؟ أنا كنت واحد من الناس اللي حس بهي الفجوة. بوقتها كنت طالب جامعة سنة خامسة، حسيت بوجود مشكلة حقيقية. بهداك الأيام نصحني واحد من رفقاتي أقرأ كتاب اسمه قوة العقل الباطن للكاتب جوزيف ميرفي. كاتب أثر فيني وذكر عبارة بيقول فيها أنه ما تفكر به طوال الوقت هو ما ستكون عليه في النهاية. يعني أشرح لكم، أنا هلأ حاليا فاتح الموبايل على مقاطع فيديو على الفيسبوك. إذا أنا بقرارة نفسي عندي فضول شوف كل مقطعه فأنا ماشي بالفضول تبعي، أنا هيك عم بفكر. وإذا كان تفكيري بشغلات مهمة، بدراستي، بمشاريعي الخاصة، فأنا تلقائيا بدي سكر الإنترنت وأروح على الشغلات المهتم فيها. فحبيت خوض هاي التجربة وخلي على تفكيري إنه أنا بدي أترك الإنترنت أسبوعين. ضل يحوم بتفكيري هذا القرار، وضليت ردده بيني وبين نفسي لطغى على أفكاري. خلص أنا طول الوقت عم أفكر أنا بدي أترك الإنترنت أسبوعين، وضليت لنفذت هذا القرار. كانت النتيجة أكبر من كل توقعاتي. صرت إنسان مختلف، فضيت لعائلتي، فضيت لمشاريعي، فضيت للقراءة، للرياضة. كان في عندي سكون بس ما هو فراغ، كان في عندي مساحة من الوقت بس إلى معنى. ويوم اللي خلص فيه اليوم 14 وبلش اليوم 15 وفتحت الإنترنت، حرفياً كأني انتقلت من ريف هادي بسيط لمدينة صاخبة عم بتعجعج. بوقتها أدركت حقيقة إنه الجيل العايش بين عالمين، يعني العالم الافتراضي والعالم الواقعي، هو جيل ما هو ضايع، جيل قادر إنه يختار، أما يكون مستهلك للتقنية هاي أو إنه يستثمر لصالحه. الإنترنت ما هو عدونا ولا هو خلاصنا، القرار بإيدنا، إما نستثمر صح لنغير بمستقبلنا ونفسنا، أو هي بدها تجرنا بعيد عن أحلامنا. تعرفوا شو هو الشيء الغريب؟ إنه هدول الناس اللي اخترعوا لنا هالشركات
وهالإنترنت وهالتكنولوجيا ما بيخلوا أولادهم يقربوا عليها؟ يعني إذا شاف ابنه ماسك موبايل بياخده منه وبقول له روح اقرا كتاب. تعرفوا ليش؟ لأنهم بيعرفوا الحقيقة اللي نحن كلياتنا بنخاف منها، إنه الإنترنت ما انخلق ليربينا، انخلق ليستهلك طاقتنا. أنا ما عم لكم إنه الإنترنت هو شيء سيء، بالعكس وجوده إيجابي وكتير بيوفر علينا وقت، بس ما ياخذ حيز مبالغ فيه من حياتنا. يعني بكفي نقضي أشغالنا عليه، بكفي نطمن على الأشخاص اللي بنحبهم وحاج. لازم نفضل لحالنا، نفضل لمشاريعنا، نفضل نفكر بنفسنا. بدي منكم كلكم تعملوا هذا التغيير الحقيقي اللي بده ينقذنا من هذا الموضوع، هو لما نحن نرفع عيوننا عن الشاشة. وشكرا.